أسود. السلام عليكم أخوات الحضور، سوف نقرأ فقط لمدة 5 دقائق إن شاء الله، حيث سنبدأ في تمام الساعة 10 و5 دقائق لانتظار إن شاء الله انضمام المزيد من الفضل. السلام عليكم. أهلا وسهلا. كيف تمشيها؟ بدأ الاجتماع؟ يعني 5 دقائق بقي التقديم 3 دقائق تقريبا إن شاء الله. شكرا.
بسم الله الرحمن الرحيم. يسر إدارة القاف 1.5 بقيادة الأستاذة عائشة الشمسي تشكر الأستاذة شيخ علي الشهيد معلمة رياضيات مدرسة قيد الثانوية على مبادرتها الكريمة في تقديم ورشة تدريبية برنامج النموذج في الحصة الافتراضية، شاكرين تواجد إلى حصة 1.5. أخواتي قمت رابطة حفظ غرفة الدردشة ومع طرقها الورشة التدريبية إن شاء الله هناك أرامل تغيير للشيء التدريبية فلتتفضل أستاذ الشيخ. شكرا أستاذ رشاد. أهلا بكم جميعا، حياكم الله. اليوم إن شاء الله عندنا دورة خفيفة إن شاء الله، إن شاء الله مفيدة للجميع إن شاء الله. تطبيق جدا مفيد في عملية التعلم يوظف خلال الحصة الدرسية جدا. إن شاء الله كلنا نستفيد من الورشة اليوم. طبعا معاكم شيخة شحي من مدرسة طيب للتعليم. بسم الله. بداية الورشة أولا فقط سأعرض عليكم تجربتي باستخدام تطبيق الون نوت في الحصص الافتراضية، ثم ننتقل إلى الجزء النظري من الورشة، ثم سيكون عندنا إن شاء الله تطبيق عملي نحاول كلنا نمشي الصفوف الدراسية مع بعض. آخر شيء بيكون إذا كان عندكم استفسارات أو أي شيء حابين تعرفون عنه. بداية أعرض عليكم تجربتي.
معي كانت بدايتي مع استخدام الون نوت في الحصص الدرسية، وكل يوم أكتشف فيه ميزات أحلى وأحلى تطبيق. يعني كل يوم أكتشف التطبيق العديد من الأشياء، وكل طبعا الأشياء كلها نكتشفها أثناء ما نمارس ونستخدم التطبيق. ننتقل إلى الجزء النظري. نتعرف أول شيء على برنامج أو تطبيق الون نوت. طبعا تطبيق الون نوت يضم العديد من الإمكانات منها للمعلم والطالب. يعني برنامج متعدد الإمكانات. يعني في مقالة قرأتها عجبتني أن الون نوت سوف يكون على خدمتك كما لو كان يوفر لك أي شيء أنت تحتاجينه في الحصة الدرسية. طبعا الون نوت هو أحد تطبيقات مايكروسوفت، يكون بهذا اللون. تطبيق أصلا مايكروسوفت كان already يعني ممكن تنزيله على الآيباد، على أي